يا طائر الفينيق يا طائر الفينيق لملم أشلاءنا وارتق من حبال الصبر جراحنا. ألست ترى المنايا تعجن خبزنا وتحيك من أسمالها أسماءنا. يا طائر الفينيق لملم أشلاءنا وارتق من حبال الصبر جراحنا. ألست ترى المنايا تعجن خبزنا وتحيك من أسمالها أسماءنا. والبلاد غدت طولها وعرضها سجنا لنا والجهل أضحى قوت دهرنا ورغيفنا. والجوع سيد الأسياد رب ديارنا. هذا طوفان الطغاة يهدم سقفنا. هذا طوفان الطغاة يهدم سقفنا قهرا وجهلا وجوعا يغتال الصباحات فينا وإنساننا. ولما مات هذا الإنسان الكامن فينا وهربنا من الطوفان الذي يجتاحنا ومن المرايا التي تفضحنا حملنا الفلك إلى الغار بدل الجبل. وفي ظلمة الغار صرنا وحوشا ننهش بعضنا. وغدا الإرهاب ديننا وديدننا. سيد العناوين يصنع أخبارنا. الإرهاب يا سادتي لم يكن يوما سببا بل لطالما كان نتيجة ثالوث لعين. ثالوث صنع داخل كل واحد منا وحشا صغيرا. ثالوث الجوع والقهر. ثالوث الجوع والجهل والقهر. والجوع والجهل والقهر حراس كل مستبد وطاغية. ألستم ترون الجالسين على العرش يخافون العلم؟ فهو نزاع إلى طرح الأسئلة. فإن تعلم الناس سألوهم من جعلكم ملوكا وسلاطين علينا؟ فانصرفوا يستثمرون في الإعلام والتعليم لدس الجهل دسا في ليالينا. ورجال الدين يتلون علينا دعاء الصباح والمساء ملؤه وجوب الطاعة والولاء. يخشى المستبدون من الفكر فعطلوه إذ جعلوا هاجس المرء لقمة عيشه. جوعوه أنى لجائع أن يفكر بشيء سوى مالد الجوع يقرص أمعاءه. يفزع فراعنة عصرنا من الحرية فأحالوا الأوطان زنازين كبرى. أفشوا فيها عيونهم وألسنتهم وصياطهم تبث الذعر والرعب في قلوب الناس. الطغاة مع الغزاة الأكف مضمومة والدجاجلة. والغاية واحدة بقاء على الكرسي. ولأجلها إن بروا فينا يقسمون ويهججون ويدججون. أعراق طوائف أديان أفكار عقائد وناولوا كل طرف خيط المشنقة. ومضينا كل يشد طرف أخيه حتى يخنقه. وإن مضى فينا أحد وإن سعى منا أحد سعيا سل له خنجرة حتى أحلنا أوطاننا كلها مقبرة. نعم يا سادتي هكذا أظهر فينا الإرهاب مظهرة. هكذا ترعرع الإرهاب بين ظهرانينا مع كل دمعة قهر ولسعة برد وأنة جائع. في زنزانة كبيرة سموها زورا وبهتانا وطنا. لكن ما الوطن؟ حبا بالله أخبروني ما الوطن؟ ما الوطن؟ ما الوطن؟ ما الوطن إن لم يكن عيشا حرا لا قهر فيه، معيشا كريما لا ذل فيه؟ ما الوطن؟ ما الوطن؟
لذا لا حل لإنهاء التطرف إلا أن نستعيد أوطاننا من سطوة الطغاة، أن يصير الوطن وطناً، وطن تمتلئ فيه المدارس لا المحابس، وطن تتعانق فيه المعابد والمساجد والكنائس، وطن ملك لنا يأوينا ويحمينا، يطعمنا ويسقينا، ورب الدار يخدمنا ويفدينا ويرعى الإنسان فينا. يا سادتي يا إخوتي، لا حل إلا أن نسقط أركان الطغيان فيعود الحكم للشعب والدين للرب والوطن للإنسان.